عسلامة ومرحبا بكم الناس الكل في ريفيو جديدة من الشان نتاعنا 619 فيبرز. دونك اليوم عندنا برودوي جديد من عند لاست فيب اللي هو كالعادة ما نعرفش الاسامي كيفاش ينطقوهم. بون سوا يورسا سوا يو ار اس اي كيو ويست مالتي كيت the vaping new اريال يقصدوا بها ولا شو صنفوا بلا حاسين في كيت هذايا. دونك باش نحكي عليه من توا. دونك يمشي بود ويمشي مود. دونك 100 وات. دونك نشوفوا الامبلاج نتاعو اش فيه من توا اش مكتوب فيه. دونك قالك انه هذا 100 وات UB و UB Pro coil compatible. Type C charging. يقبل 21700 و 20600 و 18650 باتري. يجيك معاه ادابتاتور 510 متاع اتو عادي وعندك 18650 الادابتاتور متاع الكويل ولا لا لاكو ولا باش ايش نلقاو فيه هذا. نلقاو فيها اول حاجه نلقاو فيه واحده البوكس نتاعنا يورسا كيو ويست. نلقاو عنا اخر 510 الادابتاتور 510 18650 ادابتاتور نتاعها. السيت نتاع الاورينجز اللي هما لي جوان. leather warranty card. ابي اوكي به عندك جو حسيلو اتوميزور 7 ml اللي هو اليورسا برو بود تانك بري انستالد. به واتوميزور 6 ml يورسا بود تانك. به 18810 ديريكتيك موجود. وتايب سي كيبل ويوزر مانيوال. نلقاو اخر به هذوما بالنسبه لينا. عندنا هذوما لي كويل. عندك 015 يو بي برو بي 1 كويل. عندك 02 يو بي ام 4 كويل. وعندك 510 ديريكتيف وورانتي كارد اخرى. قالك هذايا معمولة بستينلس ستيل وكروكودايل ليذر. والجماعة لاست فيب امور شو اسمه كوير وكل شيء بالرسمي مش قاعدين يفدلكوا الايامات جملة. وانا عادي تطلع بالرسمي الله اعلم عليه فهمتهمش انا خاطر حط لك الليذر وورانتي كارد نتاعو. هي معمولة بالشيء هذاك. هي الليذر نتاع معناه الكوير نتاع الجلد نتاع الكروكوديل هو بالرسمي اللي معمولة بيه. ونصنفو نحلو الكيت نتاعنا ونشوفو اش في وسطو. باهي حطو هذا كوتي. عندك تلقى الامبلاج كيما هكا لاست فيب. نحلو هذه. نلقاو اول حاجة عنا اليورسا نتاعنا. يتشبه الجروس هبطت جا في تونس وشافوها العباد وجربوها وكل شيء. باش نحيو علينا داير عندك على هذا هو البوكس بتاعنا. عندك لنا كيفاش هذي. عندك لنا هذا بالفلتر التميزور هذايا فلتر تحط فيه كويل لنا والفيلم الريفيل نتاعو يصير منه. باهي شوفوا واش عندنا دي اكسسوار اخرين. نرجعوا له هذايا نحطو البتي باش
voilà, décoil كيف عندك الاتوميزور الاخر بوتان كذايا عندك الداتور 510 نتاع الاتوميزور النورمال تركبوا في بلاصتي هذا حاسيلو توري في هذا الاتوميزور تنشوفوهم بعض فوق الحكاية باش عندك هنا شنلقاو دونك لي كيت جوان USB تايب سي كيبل نلقاو زادا معاها فوالا خليها كوتي خاطر فريمون الريفيو طويل شوي دونك لازمنا بلوتو كيت باش يطولنا شوي دونك لازمنا نزربو باش باهي فوالا هذوما كثروا النوع نتاع الاتوميزور هذوما معناها ما عادش تفهم معناها لي بود لي فاب يقول لك بود معناها يعطيك اتوميزور معناها اون بور دي ال فهمتني يو بي برو هذايا اون بور دي ال ويقول لك هيك تسمى بود ما وباتري تلقاها مش انتغري كيما لنا معناها حاسيلو هذه كيما قلنا بود و ميم طون واحد و ميم طون بوكس نجم تستعملو ديجا نورمالمون كيما البروس تجي كيت وتجي شسمو كيت ولا بوكس مود كهو اما ظهر لي هذه كيت ما فيهش بوكس مود خاطر ديجا بالادابتاتور مش حطيت ادو باش جربوا الكويل هذه اغرتني اكثر من الاخرى دونك عندك المش نتاعك عندك الكويل هذه بالنسبه لينا ميزو بوان لحظه عندك يو بي برو بي 1 باقي مفسخ فوالا 0.15 يا معلم هذه مدابيك من 70 ل 90 واط اني 80 مش كويل بلاني 80 سي بون ندخل ركبت على روحها توا تكونيكتي ندير فلتاج كالعادة نورمالمون دخلت فلتاج ولا دخلت شنو طلع كي فهمتش هذا نورمالمون طول داخل ديك الجو لا يطلعش نتاع الاخر لا اش ندوخ لا الجوان تاعنا غادي دخل كذا مريكل هذا شبيه لا لازمها ترفعون تنزل عليها وبر باش نحطوا لها كيو توا شوفوا لها كيو باش تناخذوا كيو منها خويا ما تاخذهمش الريوس الجدد هذوما لي زاتوميزور يسميوه في رواحهم نتاع البوت النهار دخلوا لي القلبي
جست ناخدو الادابتاتور 510 منا باش ما ننساوش نتاع 18650 كما قلنا. هذا هو هذه الكم تاعنا، نحطو لها على جنب. توا نحلو هذا لا لا نزلة وندور هذا تحل دايركتومون من غير حتى نق. باهي شوفوا المنيو نتاعها هذيا. باهي عندك 041 قراها لنا اللي هي بازري غلطة باش تبدل خاطر قال لي 015 باش نحي لا تميزو خاطر ما حطيت فيه ليكيد. باش كان نعمل التخوى فايرة ديك اللي ولا هي 5 باش تشوفوها قداش ما يدخلش بعضو ان توكا، ما يتحرقش الميشا وكهو. باش نحطولها بس حبيب الملايين راجناروك حطولها راجناروك. حطولي كيف تنسى ازاي باش نرجعو هذا بالعنف كالعادة. هذا adjustable airflow فلويد على الاخر معناها ما يقلقش بصباع واحد. نحطوه في الشطر. باش اش قالنا لنا؟ قال نيو اتومايزر نيو كويل ولا اولد نيو. باهي قداش قرالنا؟ 0.17. باهي 3 مرات. بيان عندك المود باور هذا. باهي كيفاش باور فوالا باي باس فولتاج 3.7 في بي سي تعمل كرب متاعك. باهي اني تشوف قداش انفراد تيتانيوم سيس 316 فهمتني. وهذه قداش لسيس؟ لسيس 904 مرة نسمع به. بريف الواتاج مود تنزل لنا تبدل بود خاطر توا حاطين هذا دونك لازمك تحط بود ولا كونفيرمي تعدل. لا كونفيرمي سي بون. هذا لي بروفيل نورمال هارد سوفت خليو نورمال فهمتني. نمبر دو بوف ترينيسياليزي فاسيلمون. settings atomizer screen تزيد وتنقص في اللومينوزيتي. نحطوها في الشطر احنا. يوزر هذا يعطيك كل شيء على البروفيل متاعك. reset about back هذا هو دونك فوالا كيما تشوفوا فيها مزيانه برشا. هي كل شيء
سوفون راكم نتوما اللي معناها قاعدين تفرجوا الصوت التوانسه باش تحطوا لها اتوميزور عادي معناها باش تركبوا لها الادابتاتور نتاعها وكل شيء تركبوا لها اتوميزور. مي خلينا نشوفوا ما نظلموش هي بالك يطلع روندو مزيان و ميم طون نلقاو له ليماج نتاعو بتونس خاطر عندنا مشكله كبيره نتاع ليماج. باهي بالنسبه لتوا 017 في 017 قداش و حطوا لها ماكسيموم 41 كان جمت 41 نتصور طبيعي زي ما شربت انظر كم حركة تتحرك. بي يسر يسر اسمع كي كورون دي العزيز نمشي حال الشطر نسكر. عندي مشكلة أنا ديما في الريفيو مع كل شيء مع الريفيو خاطر استانست بالفاب ريستريكتيف و سي بون معناها حلت غادي. معلم والله سافا بون ما نجمش نحكم روندو سافور وما نحبش نحكم روندو سافور بالفرويتي مي نقولوا سافا كل شيء واصل يعني. روندو الفابور راكم تشوفوا معناها عجاج ديجا بون ما تعنينيش برشا انا الحكايه دي بالنسبه للعباد اللي تهمهم معناها وكا جوست قلت لهم انفورماسيون وكا. بالنسبة لليوزر مانيو ما شفناش احنا بون كارتة هذه تيبس فهمتني بعدو على الماء بعدو على الليكيد كل شنو هذه الورنتي تاعج نتاعك اللي حكيتلك عليها. هذا اليوزر مانيو بالنسبة للعباد اللي تحب فريمون ما تحبش تبربيش برشا وحدا وكل شيء. مين فيتشر كيما نعرفو تقدرش تفهمو كل شيء. ستاندر باكيج اللي تلقى ديجا على الباكي التالي دي موجود معايا فيه تقريبا بكي معناها. هذوما الحاجات معناها جينيرو عليها معناها اللي هي 100 وات الفولتاج نتاعها من 5 ل 100 الفولتاج نتاعها من نورمالمون قديه نكتب سامبل شو باهي عندك 0.96 الواحد الإكران زنك 1 ampère 35 ampères current range les informations 3 من 3 فولت حتى ل 4.2 تمشي كما قلنا 20 1700 21 700 و 18 650 هذوما دي انفورماسيون على شو اسمه على التمييزر نتاعها كل شيء. هذوما سويتش بين مودز لي مود اللي فيها وكل شيء ولا نستفيد. باهي خليها على جنب توا نشوفوا البقية. خويا فيلتاج ما عجبنيش مش جوي اونطوكا فيلتاج كاسح وبديت. باهي شوفوا الاتوميزور هذا بالك يمشي معايا خير ولا حاجة خاطر انا اقل حاجة تسبب به الفلوك الفب ديال برشا راني نفد منها. العجاج تبدا تصيب في عجاج او ماكش فريمون
tu profites معناها بالسافور نتاع الليكيد وكذا. بالنسبة ليا زايد معناها ما به نقراو لي زنفول على هذيا اش قالت يركحات. عينين على قدهم ولا لازم نقرا به. هذيا 60 وات من 40 ل 60 0.02 حكاية فارغة مش بعيدة برشا على الآخر. هذه 0.2 سي براتيكمون نفسها الأخرى ما باش نشوفو. بون ليغ فلو زاد نفسه ما نشوفو الروندو متاع الميش وبرا. ما خلينا نجربو باش ما نظلمو حتى شيء، نعطيو فرص كل شيء. رقنا روك العادة اي حاجة بالميشة ماذا بيا حط عليه في خويتي، خاطر الكومون نحب نعطيه حقه في توميزور. ما حنا بون نجم نلقى غوندورة في الميش وكل شيء، مش معناها فهمتني مي بكيك سنيس خليو هذه الليكيد في وسط هاي الميشة تشرب الليكيد وكل شيء، ونمشيو نشوفو الادابتاتور متاعنا. هذايا اللي يوحل بدوما 510 صعب شنو نوريكم تو بكدا شنو اللي يوحل فيه. جا فما لي بوتون هذوما جست تشوف حاجة وين هلا هوا. دونك عندنا هذوما. دونك مع النزلة هذه ترخف وتكبس. دونك لازمك تنزل على الاخر على هذوما الزوز باش تثبت لدي السيبور نتاع لي زاتوميزور هذوكم. دونك تنزل على الاخر برا جبدناه هذايا نحطوه واحد الاخرين ونمشيو نركبو الادابتاتور تاعنا اللي هو تنزل. لازم تنزل على الاخر سينو تنجم فاسيلمون تتمترك السنون هذوما وتنحيها كيما هكا. فوالا دونك ننزلو بالكدا نمشي شويه من بعد. فوالا هذه هي بون عجبتني منظرها اون طونك بوكس اكثر. نشوفو لها اتوميزور ولا. دونك باش نركب الكرونوس عطيتو حقه اكثر من اللازم اللاتو هذا ياسر قاعد نتكيف بيه. كان هو في الكومون تفرج المنظر اللي عطاتو سلاح ومبيغي سينو بريزوما راهو بريزوما مزيانة مش خايف مع اللاتو. حسيلو فما غابيل صاير بين عنواع عرفت مع الزلزال مزيان. حطوها توا بون نيو كويل حطوها en tant que mode. voilà نمشيو ل 41 ديا ننزلو هكا سيليكسيون طيحوها حتى 33 بزاف نفكيو بها شوي لو طون اللي يركح اللي يشرب الميش هذايا اللي يشرب الليكيد. والله برجولية حتى الكارت نتاعها في شيبسيت كيو ويست مزيانة والله مزيانة مش لاعب ماهيش عباد يقولوا عليها
سي خايب وكل شيء مي كي تخمم مليح معناها انت لاست فيب معناها تخدم في دي شيبسيت دي ان وكل شيء نتاع لي فولف وبدلت كيوست في كيلكو برودوي معناها تتصور ان انت حاجه خايبه معناها جست باش تطيح بها السوم ولا حاجه معناها بالنسبه لي بون ما تحكموا كما تجربوا زي انتم مي انا نعطيكم راي فما رياكتيفيتي جميله فما بالكدا كل شيء واصل. زين الكيتة مش تاع كل يوم تاع لازم سكرتوه معاه هذايا ولا حاجة تستزو فيه وحده. باهي تو نوع المورا شربت العنا وقت دونك نحيو كيما هكا ننزلو مع بعضهم دو بوتون اوب سي بون نحب كله نحطوه اكوتي نجبدو هذا هو هذا نحطو هذا الشيبور نتاعو ولا معرفش شنو يسميوه العادة ننزلو هلا شد بلاصتو ندورو توا الفلتاج اللي ما جا شيء لا ياسر خايب الفلتر ياسر خايب معرفش لازمك تنزل الساعة فكات حركة ندول حتى في التدوير بون نريقل هذا شيء منظر متاع التلفزيون الاخر خير نبدلو بود مرة أخرى هكا عملوا بيها جو تبدل كل المود اللي تحبوا المفازة ذي متاع الإكران تفرج دور معاك يفي متاع لوميير حسب تفرج كيفاش باش تغزر لها منه تشوف كل شيء واضح. ندور شوية الإكران ذاك اللي يعطيك في متاع هكا متاع لوميير خلينا نجربوها للتلفزيون الاخر باش نحلو لغفلو حتى لنا نجربوها بون 020 نعطيوه نعطيوه 40 41 ديريكت نفس الرندو ما جابوا ما عنديش فينيتي ديجا توا مي بون بريف دونك نتعداو لاخر بارتي من الريفيو اللي طولنا فيه شويه كمان اللي هي دونك لي بوين بوزيتيف و نيجاتيف نتاع الكيت هذايا. دونك اللي عجبني فيه الكيت هذايا اللي هو بوكس ومود ميم طون دونك يمشيك زوز عندك دوز اتوميزور عندك الشوا دونك في ليكويل انت وجوك عندك كوادر الليذر هذايا مزيان. ليكرون واضح
واضح l'écran. من الاخر بوان نيجاتيف برك اللي هو الفلتاج فريمون معناها نرفزني ما فلتاج خايب برشا نتاعو تاع هذايا كاو سينو خذوه بالحق البوكس كبوكس طيارة على الاخر انا عجبتني وما لقيت حتى خلق تو انا نبابي بالاتوميزور دونك فوالا دونك ماشي اون طونكو بوكس نصيحة من عندي كاو دونك حطوا له 21700 ولا 21700 ولا حتى 18650 سي بون راهو سافا على الاخر مع الادابتاتور وكاو دونك مزيان على الاخر لي بخي المنظر ما كريتوه مع توميزور في النوار فهمتني لي بخي فريمون ما عنديش فكره كبيره اونتر 60 70 ولا 70 80 اورو فهمتني وكاو دونك بالسوم هذاك معناها يوصل تونس ما نعرفش قداش يوصل تونس مي بالسوم هذاك تلقى روحك تحوس بين دو اتوميزور دو بود وبلاتو 510 تحط عليه اتوميزور تحب عليه ديجا حاجه مزيانه جوست تستحضر عليه خاطر كيما قال لك مي بعد وكذا كل شيء معناها كاي بوكس اخر معناها مش حاجه مش معناها سنسيبل برشا بالعكس مي استحفظ وكاهو ان توكا ان شاء الله تكون عجبتكم الريفيو نتاع اليوم وان شاء الله نكون وريت برودوي فريمون ينجم يدخل تونس وينجم العباد تعمل بيه جو كاو هيك ديجا البيت نتاعنا مشينا كاو دونك ميرسي بيان وان شاء الله نشوفكم في ريفيو اخرى